بخير. دائما معكم اخوكم مصطفى بيش كازا. الاخوان ديالنا، واليوم فيديو جديد. اليوم الاخوان فيديو spécialement بالنسبة للناس ديال البيضة اللي بغاو شي حاجة مليحة الاخوان، يعني شي قصيبه تكون مليحة وفي المتناول تكون صحيحه. بلا شك الاخوان كنتو شفتوني déjà دوزت هاد la canne اللي هي كوبرا فورزا، ولكن ما عطيتهاش حقها في ال présentation الاخوان. اليوم ان شاء الله غنحاول نعطيها حقها في ال présentation الاخوان ديالنا، وغندوزو على شوية العالم، يعني غنديرو ال test وغنشوفوا شنو هما القدرات ديال القصبه، واش غتهز 2 كيلو ديال الحوت ولا ما تهزش الاخوان ديالنا. المهم نشوفوا la canne كي دايرة ومن بعد نكملوا الفيديو الاخوان ديالنا ديال ال test. بالنسبة la canne الاخوان ديالنا كتجي من la marque كوبرا، كوبرا الفورزا الاخوان ديالنا. طول كتجينا 7 متر. la canne l'action فيها 40 100 غرام الاخوان ديالنا بالنسبة l'action. بالنسبة للوزن الاخوان اللي غتسولوني عليها، راني عبرتها فيها 600 غرام. القصبة كتجي مخلصة ناضيه من الشركه. ها ال porte-monnaie الاخوان ديالنا راكب، la finition تبارك الله ناضيه فيني، اللهم بارك. la canne الاخوان راهم مفتوره بالكربون كما كتشوفوا. وبالنسبة la canne يجي مع الشابو، يجي مع الاخوان ديالنا ال chapeau دوز الشابو باش كيحمينا الاخوان هاد الخراسي، لان هاد الخراسي الاخوان تيكونوا حساسين ولكن راه ملاح. يعني هادو في التصنات الاخوان ديالنا بالنسبة للناس اللي الفوتو راه خاطرين، اللهم بارك. وفي التسراب راه اللهم بارك، الناس اللي مجربينهم راه يكونفيرموا القضية كما قلنا لكم. يعني la canne راه كتجي مخلصة ديال الاخوان ديالنا حق سي سيد اخي الرئيس. وبالنسبة للطول انا كنانسيستي عليه 7 متر. بالنسبة للناس اللي غيسولوني الاخوان، الناس اللي غتسولني خويا واش la canne carbone، bien sûr الاخوان ديالنا لا كاربون. هذا باش تعرفوا. بقاو معنا متشوفين، ان شاء الله غنحاولوا نديروا ال test وغنقول لكم كلشي en vidéo ان شاء الله تعالى. ايوا الرياس ديالنا كما كتشوفوا، la canne اللي بغا يعرفوا واش واقف ولا ما واقفش الاخوان ديالنا. الرياس هاي la canne تبارك الله راه واقفه، اللهم بارك، canne واقفة اللهم بارك. بالنسبة للكربون الاخوان، عرفت ديال الكربون الاخوان ديالنا، اللي بغا يشوف فتله راه هي هذه، la canne مخيط الكربون. بالنسبة لواحد النقطة باش ما ننساهاش الاخوان ديالنا، بالنسبة la canne الراس ديالها كيجي كربون وعامر الاخوان، ماشي خاوي، يعني كربون راس ديالها عامر ماشي خاوي الاخوان ديالنا. باش تعرفوا راه كاين المصداقية دائما عند اخوكم مصطفى فيش كازا. ميزان ها هو غنشعلو ان شاء الله، غنشوفوا القرعة شحال فيها قبل ما نديرو ال test. غنحاول نخلي فيديو continu ان شاء الله تعالى. واخا ما كنتش غيصور معايا اليوم الاخوان ديالنا، راكم عارفين كاين السيد هنا ما يعرفش يصور معايا مزيان. المهم هذا 2 كيلو الاخوان ديالنا، هادي 2 كيلو تبارك الله. رايس سيمو انا خويا واحد ال test، سير توكل على الله، عدي بيك صايبه، هز بشوية عليك، هز هز هز، سير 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 سير، اللهم بارك، سير هز ما تحسبش، هز سير. ها يا اخوان خليها مقطره، خليها مقطره، خليها مقطره. هذا اللهم بارك اخوان، تقويسه ديال la canne. ايوا غير اللي ما بغاش هذا la canne ان شاء الله، وفوق حتى ما شاء الله جد مناسب، غير اللي ما بغاش اقل من 600 درهم وهز تبارك الله 2 كيلو. يعني la canne تبتات القوة ديال الاخوان ديالنا. اللي بغى شي حاجة مرحبا. انا غنودعكم ونقول لكم كان معكم اخوكم مصطفى بيش كازا، تحياتي ومع السلامة جميع. وغنخليكم من القوس من الجهة اخرى، خليكم كتسلموا. ها الاخوان ديالنا، انا اللهم بارك، la canne مقنطره ما كاينش اللعب، لعب لعب زل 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 زل. ها الاخوان ديالنا، la canne صحيحه صحيحه الاخوان ديالنا، الله يسخر.